بتضحكني، اذا بتضحك بتفوز، بالعكس. قال هذا كان يا سيدي في واحد قال اوبر بلد مع قال انا بموت على انفه الكاجيه. هيك بلشنا نبزع بعض. شو؟ بعدين يا حمار. يبكي الا شوي. شو عم ضحكوا؟ احكي له نكتة. مرة واحد كان حابب وحدة، فقالت له فاضي وشب. بس عندها لحمة. جاتك مثل دقنك فارطة. احكي له على فرات كيف عمل؟ مش معه. ببلع. طيب. هذا في شاب بتعرفه انت كان حابب وحده بدون ذكر اسامي، اسمها راما. صورت بالعرض. اخفي اخفي. هو عم ينتقم مني، عم يرد لي اياه، هو ما ضحك. مش عم سكت. ما انت مشبوه بامرك. ببدا انا في الشغله اكتشفت لكم اياها انه انتم كلياتكم ما بتعرفوها. شو هي؟ انت بعد انت على فكره اخر وحده البزاقه على فكره اصلا. شفت هو ما تضحك. تعال نجرب، هات مي سخنه. لا لا. مي سخنه معلم. عنا عرس، تعرف شو نروح عليه؟ المخرجه. شو يعني؟ ابو ايش يعني مخرجه؟ طبعا. انت حلبي مثلا اشياء مخرجه؟ يا لقلبي، مثل اشياء مخرجه؟ مثل اشياء مخرجه؟ شو يعني مخرجه؟ مخرجه، ما حدا يعرف شو يعني مخرجه؟ اسألها.